السلام عليكم. اليوم جايب لكم هذا البيت، المساحه مالته 100 متر، الواجهيه 8.5 والنزال 12. تعالوا يا هسه خلينا نشوف التفاصيل مال هذا البيت من الداخل واحكي لكم عن البيت والمكان مالته وين صاير. طبعا هذا البيت معروض للبيع والمكان مالته بمحافظه كربلاء وكلش قريب على الامام. المهم خلينا نحكي على التفاصيل. بالبدايه هنا عندنا هذه الطارمه وهذه الصحيات الخارجيه. طبعا الارضيه مرمر، ارضيه البيت كلها مرمر. هذا المدخل على الاستقبال وهذا المدخل على المطبخ. بالبدايه عندنا هذا المطبخ، المساحه مالته كلش حلوه ومرتبه، 3 امتار ب3 امتار القياس مالتها الصافي. عندنا هذه صاله والدرج منها صاير على اليسار، ومن هاي الجهه صاير عندنا الاستقبال. هنا راح يصير باب خشب بالمستقبل. طبعا هذا الاستقبال المساحه مالته 6 امتار ونص ب4 امتار الصافي. القياسات كلش حلوه. بالنسبه للجدران مطبقيها بورسلين، الارضيه قلت لكم مرمر، السقف مغربي، الشغل كله مثل ما قلت لكم بالبدايه درجه اولى. المهم هسه خلينا نروح نشوف بقيه التفاصيل. عندنا من بهاي الجهه صايره الصاله مطبقيها سيراميك، عندنا الدرج مرمر اسود، ومثل ما تشوفون الصعده مالته كلش مريحه. هذا الدرج وهاي الصاله هنا صايره عندنا منور، وهذه الصحيات صايره بهاي الجهه. طبعا الصحيات القياسات مالتها مترين بمترين، هنا مسوين بيها رف مشتغليها سيراميك، الشغل مالتها درجه اولى. طبعا الاعمال السيراميك كلها احنا اللي اشتغلناها، وطبعا كلكم تعرفون احنا نشتغل اعمال سيراميك اذا كانت جدران وارضيات وواجهيات. المهم هسه خلينا نروح على الغرفه. طبعا هنا عندنا هذه الغرفه القياس مالها 3 امتار ب4 امتار الصافي مالتها، وهذا الشباك صاير من هاي الجهه، الشباك متر بمترين. هسه بعد ما كملنا من الطابق الارضي خلينا نصعد على الطابق الاول ونشوف التفاصيل شلون بانين الطابق الاول مالته. طبعا مثل ما قلت لكم الدرج صعدته كلش مريحه. هنا عندنا هاي الارضيه بورسلين مطبقيها، ونفس الشيء الغرف كلهن مشتغليهن مغربي بالنسبه للسقوف مالتهن. اما الشبابيك قلت لكم البي في سي الاسود مو الابيض، مشتغليهن بي في سي الاسود. وهذا عندنا الشباك اللي يطلع على البلكونه. طبعا هاي الغرفه اللي جواها صايره استقبال، نفس قياسات الاستقبال عندنا هنا بالغرفه الفوق. هذا البيت مثل ما قلت لكم بالبدايه موجود بمحافظه كربلاء، يبعد عن الامام اذا تريد تروح مشي ربع ساعه، واذا بالسياره 3 دقائق. العنوان مالته بالضبط مقابل مدينه العاب سندباد، مجاور مطعم عين الحياه. والبيت مثل ما شفتوا بالبدايه الموقع مالته صاير ركن وخدمات كهرباء تبليط مي، الخدمات متوفره من كل النواحي. اما العمل مالته درجه اولى، ومثل ما تشوفون قدامكم هذا هو العمل مالته. المهم هسه خلينا نشوف. طبعا هنا عندنا صحيات بالطابق الاول، هذه الصحيات نفس قياس الصحيات اللي جواها، هم مطبقينها سيراميك، الارضيه مالها بورسلين. وطبعا نوعيه السيراميك هندي اذا كان ارضيه واذا جدران النوعيه مالته هندي. وهسه بعد ما كملنا من هذه الجهه، طبعا هنا عندنا هاي الغرفه الثالثه بالبيت. هاي الغرفه اللي صاير جواها مطبخ، القياسات مالتها نفس قياسات المطبخ 3 ب3، والشباك مالتها مترين بمترين منا على البلكونه، ومنا من هاي الجهه صاير على الركن على الشارع. وهسه بعد ما كملنا من هذه الغرفه خلينا نصعد على السطح ونشوف بقيه التفاصيل. لازم نشوف البيتونه والسطح مالته على مود تكون الصوره واضحه. هسه هنا راح صعدنا على البيتونه. هذه هي البيتونه وهاي قياسات مالتها. عندنا هنا شباك مترين بمترين للاناره، القياس مالته كلش حلو يجيب الاناره للبيت. هسه بعد ما كملنا من البيتونه خلينا نروح للسطح. طبعا السطح مثل ما تشوفون قدامكم مشتغلينه شتايجر، الارضيه مالته شتايجر، والستاره مشتغليها لبخ ونثر. ومثل ما تشوفون قدامكم هذا هو البيت، شفناه بكافه تفاصيله. وقلت لكم بالبدايه الموقع مالته بمحافظه كربلاء، يبعد عن الامام 10 دقائق الى ربع ساعه اذا تريد تروح مشي، واذا بالسياره 3 دقائق تقريبا. والخدمات مالته كلها كامله. للاستفسار اتصلوا على هذا الرقم. وبالنهايه اللي اتمنى منكم تخلونا لايك ومتابعه، ولا عندك اي استفسار او ملاحظه اكتبوا لنا بالتعليقات وتدللون. بس لا تنسون تخلونا لايك على الفيديو، وتحياتي لكم.